السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورد في الأخبار النهاردة إعلان الحكومة البريطانية في بيان إنها علقت رحلتها لمصر لمدة 7 أيام، وده كإجراء احترازي من أجل إجراء عمليات تقييم للأمن هناك. الكلام ده كان يوم 20 يوليو. تعليق الرحلات لمدة 7 أيام. وجدير بالذكر أن مصر للطيران رحلاتها إلى لندن ما زالت مستمرة. وصرحت الشركة بأنها تراجع باستمرار الترتيبات الأمنية في جميع مطاراتها حول العالم، وصرحت بأن السلامة والأمن لعملائها وطاقمها في أولويتها. وأوردت صحيفة فاينانشال تايمز نقلا عن متحدث باسم الشركة الألمانية أن الشركة الألمانية قامت بإيقاف مؤقت لرحلتها إلى القاهرة كإجراء وقائي، وألغت رحلات أيضا من فرانكفورت وميونخ إلى القاهرة. وجدير بالذكر بقى أن القرار جاء بعد 48 ساعة من مغادرة الفريق الأمني البريطاني الذي قام بعملية تفتيش لمطار القاهرة، وكان ليه توصيات. من التوصيات دي زيادة الإجراءات الأمنية في مطار القاهرة ومطار الغردقة. كذلك طالب بالمزيد من التفتيش على الأشخاص والعاملين بالمطار، وطالب الوفد بزيادة أجهزة الكشف عن المعادن والمتفجرات الإكس راي. وصرح مصدر أمني بمطار القاهرة أن المطارات المصرية آمنة ويتم تطويرها بشكل دوري، وأرجع السبب إلى وجود مشاكل سياسية واحتجاجات في بريطانيا، وأعتقد ده سبب مش منطقي بالمرة. وجدير برضو بالذكر أن تم اختطاف ناقلة بترول بريطانية من قبل إيران. فمش عارفة هل ده ليه علاقة بالموضوع ولا لا. وربنا يسلم. الدول دي لما بتاخد إجراء زي كده بتبقى عندها توقعات أو عندها علم بشيء هيحصل داخل البلد. الله أعلم، ربنا يسلم إن شاء الله. ونسأل الله أن يحفظ مصر وأهلها من كل شر وكل سوء إن شاء الله بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.